السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في هذا la vidéo اللي غادي تكون ان شاء الله فيديو اللي غادي دوز live، يعني ما غيكون فيها لا مونتاج لا حتى شي حاجة الا لو وقعت شي حاجة خارجية ولا جا شي انسان. donc بالنسبة لهذا la vidéo غادي نشرح لكم علاش خاصك دير عام ديال اللغة قبل ما تبدا الدراسة ديالك في الصين. voilà، donc d'après l'expérience ديالي داكشي علاش غادي نهضر نشرح لكم هذا الموضوع، حيت في الاول فاش يلاه جيت للشينوا حتى انا كانت عندي العقلية ديال الا درتي عام ديال اللغة راه غادي تقولب وراه غادي تضيع فلوس وراه ضيعتي عليك عام. لكن الا شتا واحد المنظور واحد اخر اللي غنشرحه لكم دابا غادي تفهم باللي راه كان احسن خيار هو كون درتي عام ديال اللغة ماشي دخلتي للتخصص نيشان. وهادشي اللي غنشوفو في هاد la vidéo. donc نتمنى تستافدوا. La vidéo ما عندهاش علاقة كاع بال commercialisation ولا حتى شي حاجة. انا déjà كنت في المغرب صافي 3 mois، ولكن ما عمري صورت شي فيديو وسط l'agence، غير باش ما تقولوش راه زعما تن commercialiser داكشي. لا، هاد les vidéos اللي كندير في يوتيوب باش نشرح ونوضح شي حوايج اللي انا باغي نوصلهم. اما العلاقة ديال ال commercialisation ولا ال marketing راه عندي les ads نخلصهم باش يوصلوا الناس اللي خاصهم يجيو يتسجلوا داكشي كامل. donc les vidéos كنهضر معاكم كي بحال خوكم باش انكم تعرفوا اللي مزيان المستقبل ديالكم، سواء كنتي مسجل معايا سواء كنتي مسجل مع اي agence، ما عندي حتى شي مشكل. donc هاد les vidéos غير باش كتستافدوا وصافي. donc نبداو. اول حاجة، علاش خاصك دير عام ديال اللغه؟ donc انا عندي واحد الورقة هنايا مقيد فيها les étapes باش نقدر نعرف étape par étape شنو نقدر نشرح لكم. donc اول حاجة كنعرفوها على عام ديال اللغة، déjà انا ما كنتش كما قلت لكم متفق عليها كاع في الاول، يعني كنت contre دير عام ديال اللغة. منين فكرت فيها بزاف وشفت الناس اللي اكثر نجاحا في الشينوا vraiment كانوا جاو باش داروا عام ديال اللغة عاد بداو la carrière ديالهم. donc اول حاجة واللي تنركز عليها واللي تيتفرج فيا ديما يكون عارف شنو هي la mentalité ديالي اللي هي 100%، انك مشيتي للشينوا راه خاصك تستافد من هذيك الدولة كشينوا، راه ماشي هي انك مشيتي مثلا لفرنسا ولا مشيتي لاسبانيا باش تقرا ولا مشيتي لروسيا ولا مشيتي لتركيا. هاد الدول كاملين مزيان، ولكن الشينوا كشينوا مشيتي ليها bien sûr خاصك تخرج منها داكشي اللي فيها. voilà، donc حنا باش كنعرفوا الشينوا بال business. donc انا بالنسبة ليا الا كان شي دري ولا شي بنت غيمشي يقرا في الشينوا الله يسهل على كل واحد، يعني كل واحد ال carrière ديالو عارفه وهادي. mais الا كنتي غتمشي للشينوا وما غتستافدش منها كدولة ديال ال business فراه تقدر تقرا بحال مشيتي قريتي في روسيا ولا بحال قريتي في تركيا، يعني ما كاينش فرق. voilà، وبحال كاع قريتي في المغرب. donc اللي كنصحكم انكم خاصكم تستافدوا من الشينوا كشينوا. كيفاش غادي نستافدوا منها؟ bien sûr الرسالة ديالي تتكون واضحة ديما، اللي هي كنقصد لكم خاصكم soit ديروا service ديالكم soit ديروا business ديالكم في الشينوا، وهذا الشيء اللي ضروري كيبان لي انايا كانك مشيتي للشينوا. voilà، donc اشنو علاقة هادشي بعام ديال اللغة؟ donc ملي تدير داك عام ديال اللغة احسن حاجة هي انه تيكون عندك الوقت كافي، كيكون عندك less programs، يعني ما كيكونش عندك les modules بزاف ديال القراية، ما كتكونش مشغول بزاف في القراية. وانا غنعاود لكم قصة شخصية اللي طرات معايا وما نتمنى حتى شي واحد يطيح في هذا الغلط، يعني غنصحك بحال خوك الكبير ولا خوك كيفاش ما بغيتي، ما نعطيك التجربة الخاصة ديالي. donc فاش مشيت باش نقرا في الشينوا انا مشيت نيشان باش نقرا التخصص، ما درتش عام ديال اللغة وحسيت براسي vraiment قولبت الناس، يعني راه الناس اللي داروا عام ديال اللغة تقولبوا، انا راه بديت نيشان التخصص وهذه راه ضيعوا عام ديالهم. ماشي كلشي bien sûr، راه كاين واحد ال catégorie اللي ما حتى هي ما غتستافدش، واخا دير عام اللغة ما تستافد والو، انا نقولها لكم من بعد. donc انا اللي نفترض انني درت عام ديال اللغة ما كنتش غيطرى ليا داكشي اللي طرا ليا انايا فاش مشيت نقرا نيشان التخصص. donc فاش مشيت نقرا نيشان التخصص bien sûr انا نيشان فاش دخلت للشينوا مع قرايتي كنت نركز في ال business بزاف، يعني الا كنت تنقول لكم تنعطي النص ديال الوقت ديالي لل business، النص ديال الوقت ديالي للقرايه. mais سوء الحظ كان عندي ال programme chargé، يعني ملي كتبدا التخصص نيشان كيكون عندك ال programme vraiment chargé، يعني خاصك تقرا من الصباح حتى العشية، وبعض المرات كيزيدوك حصص حتى في الليل، يعني تقدر تقرا حتى ل 9 الليل. donc انايا واحد الانسان اللي ما يسمحش في ال business، لانني عارف راسي مشيت للشينوا باش ندير business، باش نتقاتل، باش ندير بزاف د الحوايج. donc خاصني نعطي الوقت لل business حتى هو. شنو كنت كندير؟ كنت كنضطر انني فاش نخرج من القراية مثلا نفترض غنخرج مع 6 العشية، خاصني نمشي باش ناكل وداكشي، كنمشي اول حاجة كنطيح KO، خاصني نعس. علاش؟ باش لا غد ليه باش مع الضرب 11 الليل عاد انا تنمشي باش نبدا الخدمة، لانه عاد تيجيوني les messages من المغرب. donc كنت تنمشي مع 11 الليل تنبقى خدام حتى 6 الصباح 7 الصباح، كنمشي نيشان كناخذ واحد السويعه باش نفطر وكنجي ندخل القراية ديالي مع 8 الصباح. donc ملي غندخل مع 8 الصباح تخيلوني كيفاش غادي نقرا، يعني غادي نكون vraiment بحال شي زومبي، يعني في ال mode ديال النعاس كنقلب فين نتكا النعاس، وخاصني ندير les classes ديالي وندير ال homework ديالي ونقرا، وفاش نسالي عاوتاني خاص يدور النهار باش نوصل 6 العشية باش نمشي نعس عاوتاني ونسيفي الوقت. donc هادشي كلا ليا من النعاس، يعني وليت كنعس 3 4 السوايع في النهار، وليت انني ما مركزش في القراية بزاف، واخا ال business الحمد لله كنت غادي فيها مزيان، mais القراية ديالي ضاعت ليا. donc اضطريت. منين قوى عليا داكشي وليت انني كنسمح شوية في القرايه، كنسمح شوية في الغياب. بعض المرات كنبدا نغيب انايا في عوض ما خصني نكون كنقرا كنمشي نخدم وهادي. donc داكشي خلاني انني ما نركزش في قرايتي بزاف، وهذا هو اللي خلاني انني نحول القراية ديالي. في عوض ما كنت نقرا دابا في الجامعة وليت كنقرا اونلاين. يعني حتى الجامعة كان عندي واحد l'avertissement من الجامعه، لانه في الجامعة ملي كتولي تغيب واحد العدد د المرات كي avertiوك في الاول باش انك ما توصلش لواحد العدد ديال الغياب. donc انا كنت وصلت ليه، داكشي علاش المدرسة عطاوني avertissement. sinon كان عندي خيار، soit نسمح في ال business ديالي soit نكمل في قرايتي. donc الخيار اللي كان عندي هو غنكمل في ال business ديالي، mais ما غنكملش قرايتي، غنكمل قرايتي online. voilà، donc هذا الشيء هذا هو اللي ما نتمناش يطرا شي واحد فيكم. يعني انايا نرجع بكم الزمن اللور ونقول لكم شنو كان خاصني نكون كندير. كان خاصني نمشي نقرا عام ديال اللغه. علاش؟ هذاك عام ديال اللغة كان خاصني establishي فيه ال business ديالي، حيت from scratch، يعني انا بادي من ال zéro، خاصني الوقت، خاصني الجهد باش ندير ال business ديالي. وهادشي غيفهموه اللي عندهم business. العام الاول ديالك vraiment خاصك تعطيه 200 مليون في المية، من قراء، من نعاسك، من وقتك، من ماكلتك، كتبقى كتحلم به، كتفيق وكتنعس به. هذا هو ال business، يعني الا غتبدا business ديال بصح ولا غتنجحها. donc انايا فاش غندير هادشي مع قرايتي راه vraiment صعيبه، يعني ما يمكنش توازن بين هاد جوج حوايج. donc كون درت عام ديال اللغة كنت غن establishي ال business ديالي، والعام الثاني ديالي كنت غنكمل قرايتي عادي. بحال دابا انا نقدر نمشي نقرا في الجامعة عادي، ما كاينش تيبدل لي شي حاجه، لانه نقدر نقول لكم دابا وليت كنعطي ال business 10% من الوقت ديالي ولا 20% وغادي مزيان، mais في الاول خاصني نعطيه على الاقل واحد 90% من الوقت ديالي. donc ملي غندير عام ديال اللغه، اول حاجة شنو غادي نستافد؟ غنستافد اللغة اللي هي اهم حاجة في الشينوا. donc ما حدك مازال ما مشيتي للشينوا، مازال ما عارفش شنو هي اهمية اللغة في الشينوا. راه الا ما عندكش اللغة راه بحال شي زيزون تما، فهمتي؟ ما عندكش شي حاجة اخرى اللي تقدر دير. donc شنو كتولي؟ تهضر بالاشارات، كتعيش معذب مع قرايتك، فهمتيني؟ تنقول لكم الا دير ال business ديالك وقرايتك وتقول لي نتعلم اللغة في العام الاول ديالي، راه شي حاجة اللي صعيب. يعني الا جيتي تشوفني انا راه مازال دابا تنتعكل في الشينويه، على عكس الدراري مثلا اللي دار عام اللغة راه تلقاه تيهضر احسن مني، هو يفوتني واخا انا قبل منه في الشينوا هو غيفوتني في الشينويه. وهذه لاحظتها كاع في الدراري اللي انا صيفطتهم باش يقراو، دابا هما حاليا تيهضروا بالشينويه احسن مني. وشنو هي دابا الشينويه؟ الشينويه هي الفرص. الشينويه راه ماشي لغة باش تمشي تاكل ولا تمشي تقدا ولا هذه، لا، هي اللغة ديال الفرص في اي بلاصة في العالم. donc انا نعطيكم واحد المثال، الا جيتي للمغرب وعندك اللغة الشينويه تقدر تخلص اكثر من 2 المليون. انا كيجيوني les offres دابا، انا مثلا agence عارف ان عندي الدراري، عندي les contacts بزاف، كتجي شركة شينويه اللي تكونوا في طنجه، راه كاينين في طنجه بزاف، وهادشي تقدروا تمشيو وتسولوا بيديكم الناس اللي مشاو قراو في الشينوا ورجعوا، عندكم غير اللغه، غير الدبلوم اللغة ولا كتعرفوا تهضروا، طلعوا لطنجه وغادي تشوفوا ال salaire 2 المليون الفوق. donc تيجيو عندي تي proposerيو عليا واش كاينين شي دراري اللي تيهضروا بالدارجة وتيهضروا بالشينويه، حيت بغيناهم باش يخدموا معنا في هذوك les chantiers. يعني خاصك تخدم شويه. المهم هذه الخدمة ما صالحاش للبنات بزاف، صالحه للدراري تيخدموا في les chantiers، يعني كيبنيو القنطرات، كيبنيو داكشي. donc خاصهم الناس اللي تيهضروا بالشينويه وبالدارجه، حيت كاين des projets اللي شادينهم الشينوا. البنات يقدروا يخدموا في les projets اللي شادينهم الشينوا في les usines مثلا ولا في التجاره. donc تتنفع بزاف اللغة الشينويه هذه، غير اللغة بوحدها هذه، غير لا كنتي بلا ما عندك les diplômes لا والو، هي اللغة الصينيه. زائد عندك اللغة الصينية وفي الشينوا، هذا موضوع واحد اخر. وهاد النعمة هذه عرفها اللي كاين في الشينوا وكيهضر بالشينويه وكيستغل الوقت ديالو وكيعرف كيفاش يدير les contacts. donc انا تنعرف الشينويه كتعني انني غادي نقدر نتعرف على بزاف ديال الناس، بزاف الناس ديال الشينوا، بزاف الناس غنتعرف عليهم في الشينوا، يعني بزاف ديال الفرص. واش فهمتوني؟ يعني الا عندي اللغة الشينويه انا في الشينوا راه ما يمكنش تقولي ما ندير حتى شي حاجه. واخا تحطني انا دابا، انا تشدني تعطيني اللغة الشينويه وتحطني تعطيني واحد الفيزا فيها شهر واحد وتحطني في الشينوا، قول لي ما عندك حتى شي درهم، انا غادي ن sauver راسي حيت عندي الشينويه، غنتعرف على الناس. هما اصلا ما عندهمش الاجانب بزاف، يعني غيشوفني انايا غيبقى يشوف فيا حتى واحد الفرصه، حتى انا نشوف فيا واحد الفرصه. اغلبية الغالبة ديال الشينوا راه ce sont des businessmen، يعني غينفعوك في ال domaine، يعني اي حاجة غادي ينفعوك. غتلقى ضروري اي عائلة زعما في الشينوا غادي تلقى فيها واحد التاجر، داك التاجر فاش يقدر ينفعك في واحد ال produit اللي كيبيعو هو، انت غادي تقدر ت marketer ليه ولا غادي تقدر دير brand ديالك ديك ال produit ديالو، ولا تقدر انت تعاونو هو في شي حاجة اللي ما عندوش. مثلا تقدر دير ليه la création ديال شي حاجة ديال ال site web، تقدر دير ليه la création ديال les réseaux sociaux internationaux، يعني هو ما كيخدمش في ال international، donc انت غادي تعاونو باش يبان في ال international، من الانستغرام، من ال SMM، بزاف ديال الحوايج. donc هاد les services بزاف، انا ما تنقول لكمش les services اللي غتخلصوا منهم من المغرب، les services ديال المغرب ولا l'international. مثلا تقدروا تعرفوا على التجار اللي كاينين في الامارات والتجار اللي في السعودية وتقدروا ت importerيو لهم السلعه، بلا ما نهضروا على l'importation، l'exportation، هذيك شي موضوع هذاك زعما شي حاجة زايده. هادشي تنقول لكم basique، يعني بنادم ما عارف والو في ال business، ما عارف حتى شي حاجه، دخلتي بغيتي تبدا شي حاجه. Donc تتبان ليا انايا اللغة الصينية هي اهم investissement. حتى انا كنت تنقول راه غادي يضيع لك فلوسك في العام الاول. انا بداتي فاش كيجيو الناس يديروا la consultation تنقول لهم ديروا عام ديال التخصص، ديروا نيشان التخصص، ما تقراوش عام ديال اللغه. Mais الا كنهضر على la communauté ديالي اللي كتفكر انها غتمشي لتما وغدير business ديالها وغادي تزيد قدام وغادي ت progresser، فمن الاحسن لكم انكم ديروا واحد العام ديال اللغة وعاد غادي تكملوا ديك الساعة التخصص. هضره ماشي داخلاش في marketing، ما تسجل معايا، ما دير حتى شي حاجه، انا تنعطيك غير معلومة ودير طبقها في حياتك نتايا. تسجل مع agence وحده اخرى، انا تنشرح لك المعلومة اللي خاصك تفهم. عام ديال اللغة كيبان ليا واحد الخطوة اللي زوينة بزاف. يعني كاين بزاف ديال الحوايج. مثلا واحد الحاجة اخرى اللي مهمة هي التخصص. دابا مثلا انايا غنمشي باش نقرا في ال chinois، انا يلاه خديت الباك، نفترض خديت الباك واحد 2 ans ولا هادي، غادي نقول الا مشيت غندير عام ديال ال chinois مثلا، نفترض ما ديرش عام ال chinois، تدخل نيشان تقرا، فراه نعطيك واحد 200% ما تختارش التخصص اللي يعجبك ولا ما تختارش التخصص الصحيح. مثلا انا كيعجبني ال business وقلت غنمشي نقرا ال business، باش عرفت انا راه ال business مزيان فين نقدر نقرا واحد الحاجة واحدة اخرى، فهمتي؟ كان خاصني نقرا واحد ال design ديال ال manufacturing ولا خاصني نقرا شي حاجة اللي انا عارفها مطلوبه، واش فهمتي؟ يعني ماشي بالضروري نقرا داكشي اللي كنبغي. كاينين شي حوايج اللي هما مطلوبين وداكشي اللي كنبغي نقدر انا نكون كن maîtriser ه بلا ما نقرا، واش فهمتي؟ يعني بالنسبة لي مثلا كاين بزاف، يعني انا بعدا شخصيا كنت مشيت قريت واحد التخصص، mais من بعد حاليا دابا انا تبدل لي التفكير ديالي. يعني كون خديت هذاك العام ديال التخصص كنت غادي نشوف بعدا الناس اشنو كتقرا وغادي نسول تما وغادي نعرف وسط الجامعة ديالي هذا التخصص وهذا التخصص وهذا التخصص شنو اللي مزيان فيهم وشنو الافاق ديال كل واحد. زائد تنرتاح من داك الباك، يعني انا يلاه خارج من الباك ولا خارج من واحد licence ودافع الماستر مثلا، الا خديت واحد العام د اللغة راه نرتاح بعدا من ديك القراية ديال كل نهار كل نهار، غناخذ واحد العام ك break. وانا نقول لكم واحد الموضوع، انا عارفك دابا انا تنهضر وتيدورك في راسك واحد الموضوع تيقول لك انا حكا دابا انا نضيع عام كامل، حيت حنا عندنا في المغرب واحد الثقافة ديال انت عندك 17 عام خديتي ال bac، donc الوقت كيبدا يتحسب عليك، خاصك تشد licence في السن ديال 20 عام، الماستر ديالك خاص يكون عندك 22 عام باش يلاه تبدا حياتك، باش يلاه تبدا تقلب على stage واحد العام ولا عامين، باش يلاه تبدا في 25 عام عاد تبدا الخدمة وعاد تبدا حياتك تتبني فيها. Donc تتبقى تحسب كل عام عندك مهم بزاف. يعني الا مشى لك هذا العام هذا راه بحال فهمتي décaler تي واحد العام من حياتك، عاد غتبدا في 26 عام. Donc انا عارف هاد الحسبة اللي كدور لكم في راسكم. مزيان، ما خاصكش تضيع الوقت وما خاصك تضيع حتى شي عام. انا ماشي تنقول لك دابا خاصك تضيع الوقت ولا تضيع عام، ماشي مشكل. لا، الا داز عام وما درتي فيه حتى شي حاجة حتى شي progrès، راك غلط، راه داير اكبر غلط في حياتك، واش فهمتي؟ يعني كل عام خاص يبان progrès في حياتك. Mais الموضوع اللي بغينا نهضر لكم عليه هو في ال chinois c'est tout à fait différent، فهمتي؟ ما هادشي ما كاينش كاع هاد الحسبة هادي، كاينه في المغرب كنظن، ما كايناش في ال chinois. علاش؟ لانه انت الموضوع اللي تيدور لك في راسك ديال انا في 25 عام عاد نبدا حياتي، في ال chinois تقدر تبدا حياتك في العام الاول، واش فهمتي؟ وهادشي راه شوف الا تنبان لك انا تنخيبر عليك ولا تنحلم عليك ولا تنعطيك شي احلام، راه الامثلة قدامك. دخل الانستغرام ديالي غتشوف الدراري اللي كن partager، الدراري اللي انا داير لهم abonné في ال chinois، راه غتشوف الدراري اللي غير غتكون كدوز في الانستغرام وكنتي داير لي abonné غتشوفني les posts اللي كن like واللي كن commenter فيهم ديال الدراري تبارك الله اللي مشاو قرايه وتبارك الله داروا شي حوايج اللي كبار. ومنهم انا نيت كنت مشيت قرايه، الصديق ديالي امين ال partenaire ديالي حتى هو مشى قرايه وتبارك الله حتى هو دار ال business ديالو. يعني ما كتبقاش عندك ديك الحسبة ديال حكا انا 25 عام نبدا حياتي، نقدر انا نبدا حياتي في العام الاول ونقرا و25 عام ما يجي يوصل وانا عندي ماستر وعندي business اللي بنيته على حقه وطريقه وبقرايتي وبكلشي ليا، واش فهمتي؟ يعني هذيك الحسبة ديال يضيع ليا عام غنبدا نحسب فيه، راه انا في عوض 24 عام غناخذ الدبلوم غناخذ شي 25 عام، يعني عاد نبدا الخدمة. لا، ما محتاجش انت حتى لديك الوقت عاد تبدا الخدمة، فهمتي؟ انت تقدر كاع في ديك القراية ديالك تكون عندك واحد le stage غير انت ك dépanner راسك بعدا، هو داك الشيء، يعني ماشي انت عاد غادي تبدا حياتك. Donc هذا هو القضية ديال يعني باش انك اللي يضرك في دماغك على انك راه يضيع لك عام ولا شي حاجة. زائد هذاك عام ديال اللغة، يعني اغلبية ديال الدراري عارفوا ما يكونوا فهمتي. المهم حنا دابا عندنا نقول لكم les statistiques، 30% تيكونوا جايبين 10 11، 30% كيكونوا جايبين 12، و30% كيكونوا جايبين ما بين 13 14، وواحد 10% كيكونوا جايبين 15 16 17. Donc الاغلبية فيكم، الاغلبية راه جايبين ما بين 11، من بين 10 حتى 12 ولا حتى 13. Donc هاد النقاط كنقاط راه ما يقربكش في المدرسة زعما اللي عالية، surtout هاد العام. هاد العام راه ما تخيلوش الضغط اللي كان علينا هاد العام هذا، فهمتي؟ راه عندنا مثلا واحد العدد ديال الطلبة، مثلا افترضوا 500 طالب، راه ماشي 500 طالب كلهم غادي يقراو التخصص وغادي تجيهم المنحة كاملة ولا غتجيهم المنحة. Donc ضروري واحد الطلبة ما غاديش تجي فيهم. علاش؟ لانه كما انا مثلا غندفع ل 500 راه كاين agence اخرى تدفع وكاين agence كاين، و surtout هذا العام ولا واحد الضغط كبير. Donc باش انت تميز، ما تدخلش في هذا ال red ocean معاهم، ما تدخلش في هذه المنافسة الشرسة مع الطلبه، كدير داك العام اللغة وكتميز. علاش؟ انت اول حاجة déjà عارف ال système. هنايا غنقول لكم العقلية ديال الاساتذة في الشينوا ديال الجامعات باش ي accepter و الناس. Donc هذا غادي يجيبوه من المغرب. الا غادي يجيبوه من المغرب، كيفاش دايرين المغاربة عندي هنايا؟ نجيكم نيشان، المغاربة مخسرين الصوره، فهمتي؟ يقول لا، هذا يجيب لي التبرزيط. هذا قرا في الشينوا، ياك؟ كيفاش داير ال performance ديالو؟ تيحضر les classes، حيت كتعطيونا واحد الورقة ديال ال performance وداك الشيء تنوريوها لهم. هذا تيحضر les classes ديالو، ما عنده حتى شي افيرتيسمون، عنده حسن السيرة في الشينوا، حيت غتصايب واحد حسن السيرة جديد كتعطي لك المدرسه. Donc عندك حسن السيره، ما داير حتى شي punishment، ما عندك حتى شي مشكل. هذا تي renforcer لك ال dossier ديالك وتيغطي لك على النقاط اللي كنتي جايب خايبين، واش فهمتي؟ Donc هذا تيعاونك وتيعطيك حتى الوقت باش تدفع العام الجاي بكري بهذوك النقاط ديال العام ديال اللغه، واش فهمتي؟ وتيعاونوا بزاف vraiment. نعطيكم statistiques ديال الدراري اللي قراو اللغه، راح تيتقبلوا زعما اسرع وفي مدارس احسن من الدراري اللي دافعين من المغرب، حيت من المغرب راك في واحد المنافسة كبيره. وما تخيلوش، راه الدراري راه زعما دافعين واحد العدد كبير و des excellents زعما، فهمتي؟ كل واحد تيجيب لك شي خمسة ديبلومات، 10، باش ت renforcer ال dossier ديالو. وكاينه منافسه شرسة ومن جميع الدول. Donc المنح، حيت حنا ماشي كنديروا الدراسة في الصين، منح الدراسة في الصين. Donc المنحة راه منحه اللي كتقادا، فهمتي؟ يعني مثلا مدرسه كتخرج واحد المنحة اللي غتعطيها لواحد العدد الطلبه. وانا نقول لكم التجربة ديالي، كتكون مدرسه كتعطي بعدا المنح كاملة بالسكن، هذوك قلال زعما اللي عندهم منحه كاملة بالسكن، هي حمد الله، حيت واحد 10% اللي بقاو من les universités تيعطيوها. يعني واحد 90% ديال les universités من هذوك اللي كانوا تيعطيو العام اللي فات حيدوها. ماشي من كاع les universités، من هذوك اللي كانوا كيعطيو العام اللي فات 90% حيدوا منحه كامله، يعني بقى واحد 10% كاع les agences دافعين ليها، فهمتي؟ باش تنقول لكم انا الواقع، فهمتي؟ يعني الا جاتك غير منحه جزئية راه مزيان. دابا حاليا الا جاتك منحه جزئية مزيان، mais ديك المنحة الجزئية راه حتى هي منحه، فهمتي؟ راه budget، يعني ملي غيسالي راه كنعني لكم انه راه كاين واحد le risque ديال تقدر ما تقبلش، فهمتي؟ غادي تصدق soit تقرا بفلوسك، soit ما غاديش تمشي كاع. و l'agence شنو غادي دير معاك؟ غادي soit ترد لك فلوسك، soit ما غاديش تعطيك كاع. كاين des agences اللي ما يردوش فلوسك، فهمتي؟ على حسب نتوما النهار الاول علاش اتفقتوا، وهادشي ماشي في صالحك. Donc دير عام ديال اللغه، سير كمل، بدا قرايتك، ما تحبسش ال carrière ديالك بسبب مثلا ما جاتكش منحه ولا هادي. سير بدا، وهذاك العام ديالك غيدير لك الله فيها خير، وغادي تدفع بكري العام الجاي وغيكون عندك dossier م renforcé. Comme quoi كما قلت لكم، العقلية ديال الاساتذة كيقولوا هذا راه déjà قرا، عارف ال système، عارف راه كيتسد مع 11، عارف مورا 11 الا خرجتي راه عندك punishment، عارف راه الضوء يقدر يتقطع مع 12، راه ماشي مشكل هذاك، راه خاص الضوء باش تنعسوا نتوما، واش فهمتي؟ Donc هاد الشيء هما تيفضلوا واحد عارف هاد الشيء على واحد يلاه يبداو مع هاد الشيء، حيت هما ماشي في صالحهم تجي ويردوك، واش فهمتي؟ هاد الشيء ماشي في صالحهم. انا طرات ليا مع هاد، ما فهمتش الصراحة علاش كيديروها. مشيت عند واحد المدرسة اللي كنا مصيفطين ليها الدراري، والدراري داروا شي حوايج اللي خايبين زعما. باش نجيكم صراحه، باش بنادم غادي يهرس قرعه الشراب وتجي شارب وفي واحد الوقيته اللي ما خاصكش هادي وهادي. Donc داروا واحد الحوايج. انا شنو جيت قلت لهم؟ انا من عندي انايا كسيمو اللي انا جبتهم، انا تنقول لكم حيدوا لهم المنحة وصيفطوهم لبلادهم. هما قالوا لي لا، راه ما بغيناش يطرى لهم هادشي، ما بغيناش نردوهم، حنا بغينا نصلحوهم. Donc ولاو حنا اللي تنتحملوا داك المشاكل اللي تيديروا الدراري. Donc انا علاش تن éduquer الدراري قبل ما يمشيو؟ تنحاول نعطيهم واحد la mentalité باش يمشيو مزيان في حياتهم تما، واش فهمتي؟ لانه راه تتخلق مشكل المغرب، راه المغرب تت blacklister. بحال دابا ووهان حاليا ما تقدرش تقبل المغاربة اكثر، فهمتي؟ لانه vraiment صافي حبسوا les JW على المغاربه. Donc دابا اللي ديك تسجل في ووهان يبعد من ووهان، فهمتي؟ دابا شوفوا مدن واحد اخرين. وحاليا زعما حاليا العام الجاي غيطلقوا لنا ووهان عاوتاني، mais دابا حبسوا لينا ووهان. يعني الا ندفع لك الوهان غادي تخرج l'admission، مدرسه تقبلك وتعطيك المنحة من الحكومة ديال المقاطعة ديالهم ما غاديش تقبلك. المقاطعة ديال خوبي حبسات المغاربه، voilà. Donc هادشي هذا ردوا منه البال، يعني المدارس يردوا البال القضية مزيان، كيفضلوا واحد قرا في الشينوا. ملي تنقول لك درتي عام اللغة ما تتعنيش انا تنشجعك على الغياب ولا هادي، mais تيكون عندك الوقت. يعني نقرا واحد جوج سوايع، ثلاثة سوايع في النهار ما دير ليا والو، يعني نقدر نركز في ال business ديالك اكثر. هادشي اللي شرحت لكم في النقطة الاولى. Donc هادشي انا الا جمعت هاد الخلاصة هادي غادي نزيدك واحد الحاجة الاخرى، هي انك غادي تعرف العقلية ديال الصين وغادي تعود على الحياة تما. وهذه راه حاجة مهمه، تقدر تبان لك انت غير هضره، فهمتي، ديال انك تعود على الصين وهذه تقول لي راه واخا ندير التخصص غنتعود على الصين. لا، تنقول لك غادي تركز في الشينوا كيفاش يفكروا. انا راه نوريكم واحد السيد مثلا، نقدر ندير معاه واحد la vidéo، راه تنعرف واحد الصديق ديالي قال لي الحاجة اللي استفدت من هاد 6 سنين وانايا في الشينوا، قال لي فهمت العقلية ديال الشناوه. وقال لي باش تفهم العقلية ديال الشينوا راه حتى هي ديك الثروه، فهمتي؟ حيت ملي غتفهمهم غتقدر تمشي معاهم في ال système ديالهم، غتقدر تفهم بعض الحوايج كيديروهم اللي مزيانين لك نتايا، مثلا في الطريقة ديال الخدمة ديالهم، في مثلا عندهم بعض القواعد، بعض الحوايج اللي خاصك انت تتبناهم في الخدمة ديالهم، في ال discipline ديالهم، في كيفاش كيجيريو les projets، علاش هما ناجحين في les projets ديالهم، علاش هما ناجحين في التجاره. Donc تتعلم منهم بزاف ديال الحوايج. Donc الا جمعتي هادشي كامل كنظن انه احسن خيار. هو انك تدير عام ديال اللغة عاد كتمشي تقرا التخصص. واللي جاتو مثلا نفترض المنحة في التخصص، الله يسر لك الامور، راه حتى هي حاجة اللي مزيانه. انا غير تنقول لكم بالنسبة للدراري كاين حاجة اغلبية تقدر تجي مثلا sans bourse، ما تجيش la bourse. يعني حاجة الا جاتك هذا العام زعما جاتك انه راه ما كايناش la bourse، يعني غتقرا بفلوسك، ولا قالوا لك راه ما تقبلتيش l'agence ديالك، ما تقبلتي في حتى شي مدرسه، c'est tout à fait normal، فهمتي؟ عادي، ما تقولش راه انايا راه ما شنو واقع ليا وانا راه منحوس، راه منك من الدراري، فهمتي؟ اي agence عندها واحد 30% ديال الدراري ديالها كيبقاو ليها بلا حتى شي منحه، بلا حتى شي حاجه. donc تيبقى الخيار هما يديروا عند اللغه، حيت عند اللغة sans doute يعني هذيك كتقبل فيها 100%، ومن مورا عند اللغة sans doute غادي تقبل في ال bachelor، فهمتي؟ هذيك ما كاينش شي فيها الشك. et voilà، ديك الساعات غادي نقول لكم نصيحة زعما الا كتعامل مع شي agence، اتفق معاهم على الا دفعتي عند اللغة ومشيتي تقرا واش غيديروا معاك des réductions على العام الجاي باش تعاود تدفع التخصص. والنصيحة ديالي، الا كيقول لك دماغك راه غادي نسجل راسي باش نمشي لتما، مزيان، دير le pas ديال تسجل راسك. غير هو الا يتغامر بلاش، حيت انا دابا حاليا دابا في هذه الوقيته هذه اللي هي الاخر العام كيجيو عندي بزاف ديال الاباء vraiment تيزاووا تيرغبوا، تيقول لك عافاك راه درنا واحد الغلط، راه ولدي كندفع راسو وما تقبلش حتى شي حاجة حيت ما دفعش بكري، ما عرفتش. المهم حيت باش تدفع راسك واحد procédure واحدة اخرى، ماشي بحال الا تدفع مع agence، فهمتي؟ حيت الاسبقيه تيكونوا les agences. باش نجيكم انا للصراحه، واش قلت لكم النهار الاول، وماشي زعما جرب تدفع راسك، هادشي الا كتجيك هضرتي تخربيق، جرب تدفع راسك وجرب نقول لك 30 جامعه في النهار نتايا، فهمتي؟ وغادي تشوف واش تجيك la réponse من شي جامعه. انا باش ماشي تنقول لكم باش ما طيحش في غلط انك تقول يقول لك دماغ راه ندفع راسي وفي الاخر تبقى حتى الاخر العام وتكون تولي شي ما درتيه، فهمتي؟ يعني داك الوقت اللي خاصك تستغلو في الاول ما استغليتيش. donc الا مشيتي عند اللغة اتفق مع l'agence واش غدير لك réduction العام الجاي. الا غدير لك réduction قول لهم شحال غنخلص العام الجاي باش نعاود نتسجل في les frais dossier وفي les frais service. normalement خاصهم ينقصوا لك، فهمتي؟ اي agence خاصها دير لك réduction على العام الجاي اللي كنتي غتعاود تسجل معاها. اما اللي غتعاود تسجل مع agence واحدة اخرى راه normalement تخلص بحال الدراري، فهمتي؟ donc اتفق مع l'agence ديالك، قول لهم شنو les frais اللي ديروا معايا وداك الشيء، وتوكل على الله. نتمنى لك التوفيق في المسيرة ديالك. donc هذه اعتبرها كنصيحه بحال خوك. جاتك انك غادي تقرا التخصص، جاتك فيه شي منحه مزيانه، الله يسر لك الامور. شفتي راسك انك غادي تقرا في مدرسه عيانه، ولا شفتي راسك انك ما جيتي ما عندك حتى شي منحه، ما عطاوك l'agence حتى شي منحه، ولا ما تقبلتي في حتى شي مدرسه، ديك الساعات تقول لهم automatiquement غير سجلوني في اللغه، حيت هذا واحد le palier زوين بزاف. donc نتمنى لكم التوفيق كاملين. مرحبا بكم. اول فيديو كما قلت لكم غادي نديرو وسط l'agence ديالي. مرحبا بكم، حنا كنتواجدوا في اكدال، شارع الاطلس، deuxième étage، امام دار الفواكه. donc مرحبا بكم كاملين. بالنسبة للواتساب غادي تلقاوه في ال description، بالنسبة للانستغرام حتى هو غادي تلقاوه سيمو بشريه. donc نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذه، وتهلاو لي في راسكم ونتشوفوا في الشينوا ان شاء الله.